وي السلام عليكم. عادل الرحموني، إذاعة راديو مدينة اف ام، موقع ماتش بريس. أولا هنيئا بهذا الفوز المعنوي. سي وليد، ثلاثة ديال اللاعبين اللي عيطتوا لهم جداد ما تمش إقحام ديالهم، واش ما كانش إمكانية على أنكم تقحموهم، خاصة أنهم جايين من بطولات اللي كيضغطوا عليهم، لا بلجيك مثلا، شمس الدين الطالبي، الهلال العماري، العمار هلالي من الإسبانيول، كذلك نادير بلال من مارسي. واش هاد اللاعبين ما كانش عندهم فرصة على أنهم على الأقل يتقحموا باش ما يبقاش ذاك المشكل ديال الضغط نتاع الاتحادات البلجيكيه ولا الفرنسيه ولا حتى الاسبانيه؟ هذا جانب. الجانب الاخر نرجع للشوط الاول. حنا عندنا لاعبين مهاريين دي تكنيسيان. لاحظنا بان الجوله الاولى ما كانش ان جو ديريكت، كان فقط كنلعبوا العرض اللي ضيع علينا بزاف ديال الفرصه. ما شفناش لان الحلول ديال ان المنتخب التنزاني رجع للور بشكل كبير. واش ما كانش الحلول على اننا نشوفوا دي تيغ؟ ما شفناش دي تيغ في ليكيب ناسيونال اللي ممكن تكون حلول، وهذا اللي غادي يخلينا في مشاكل في لاكوب دافريك، لان لا بليبار ديال المنتخبات غادي يجيو يرجعوا للور. نبدا بلا دوزيام ونكمل بالاولى. عندك صح en première mi-temps surtout des tirs ou la descente. Oui. Surtout descendre parce que des tirs يمكن جرب نايف à un moment donné ou la Amrabat, mais surtout descendre, surtout نديرو du danger les 30 derniers mètres la surface. On l'a corrigé en deuxième mi-temps. C'est des choses qui sont améliorées باش نديرو tapt la surface, mais en même temps كنا بغينا نكونوا patients باش يجريو parce que ما بغيناش نخليهم يرتاحوا. Donc c'est vrai que le jeu il a été beaucoup latéral avec des combinaisons. Eux ils ont beaucoup défendu, beaucoup couru. في الاخر un match c'est 90 minutes. ما كانش قانون في لا فيفا اللي كيقول خصك تماركي في لا بروميير ميتون. لا اللي مهم هي لي 3 بوين كيفاش كنبنيو لا فيكتوار ديالنا. و il y a une relation entre le premier match et le deuxième match اللي كنشوفوا في لا dernière demi-heure فرقي كيعياو. La première mi-temps, bien sûr qu'on a des difficultés parce qu'ils sont frais physiquement, parce que كيجريو فرقي اللي ضدنا ما عندهمش des joueurs qui jouent très très haut niveau, donc ils sont frais. حنا عندنا بزاف لاعبين اللي عندهم pratiquement plus de 40 matchs la saison déjà au mois de mars, en plus avec le Ramadan, donc il y avait un peu moins de fraîcheur mentale ou physique. Mais la solution bien sûr في les tirs, bien sûr في les centres, mais l'essentiel il y a كنحلوا في la deuxième mi-temps المشكل ديال هاد لي بلوك با وهادشي اللي كيأمني. وفي la première question. Ouais, alors c'est une très bonne question, باش نشرح الجمهور ديالنا. Il y a différents cas. Oussama Sahraoui كان عنده une petite douleur, كان خرج في la 60e minute مع Lille. وملي جبناه جبرنا ملي on avait peut-être une chance باش يدخل في le deuxième match. Oussama ça fait 3 rassemblements ملي كيجي ديما avec une petite douleur. La dernière fois كنا خلينا يمشي لليل، هنا على l'adaptation ديالو مع الجروب باش يعيش معنا. جربنا يبقى معنا حتى الدوزيام ماتش باش نشوفو. لا دولور ماشي كانت انكور ولا بحال كنا با فولو بروند دو ريسك بالنسبه لينا، ما بغيناش يدخل ويتبليسا. وتا على الكلوب ديالو تا هو باسكو كان عندنا ان اغريمون معاه ملي سي ايتي با 100% on prend pas le risque. شمس الدين الطالبي سي اوتر شوز، هو كان عنده بتيت دولور على الادكتور سو بروميير ماتش. طرينا مزيان بحال البارح حس بشي حاجه، جا قبل الماتش سخان دغيا مع لو ستاف ميديكال باش نشوفوا واش يقدر يدخل ولا ما يدخلش. في الاخر حس بشي حاجه اللي ما كانش في لا دولور ديالو في الاسكيو. دونك باغي ميم بور لي ما هزيناش لو ريسك. Ça c'est pour les deux cas particuliers des blessures. Après على اللي كتقول واش على لو شونجمون دو ناسيوناليتي سبورتيف ولا شي حاجه، بحال اللي قلت لكم قبيله اللي جاوبت على الجمهور نورمال يفكر حنا فرقه كبيره، حنا ما كنفكروش ندخلوا واحد باش نشدو. حنا ملي اختار المغرب يدخل ولا ما يدخل صافي ديالنا ولا ان مومون دوني كان عنده شي فكره يبدل، صافي كنا غالطين ملي جبنا، كنا غالطين ملي كيبغي المغرب. اللي جا صافي لبس السيرفيت لبس التونيو كان معنا. حتى واحد ما يكون خايف صافي هما ديالنا، ما غاديش ندخل واحد واخا مبليسي غير باش نقول صافي دخلنا. دونك هذه عمرها ما كانت فكره ديالي. ديما كنقول خصنا نحترموا الفرقه ديالنا. مشى الوقت ديال خصو يجيو يدخل 5 دقائق باش نشدو. دابا بالعكس يمكن هما ديال لوروب اللي كيديروا هادشي باش يشدوا مننا.
Donc voilà, c'est à peu près pareil. Bilal Nadir ou la Omar Hilali, c'est des jeunes joueurs, hein, donc 21 ans, 22 ans. Jao, ils ont découvert le groupe. Quand nous avons اليوم دخل عمر هلالي ودخل نوس مزراوي في la gauche, ديما كنقولها quand on a un gaucher à gauche, c'est toujours mieux لينا. Donc ملي كان عندي لا شانس ندخل نوسير في البوست ديالو وشفتوا الماتش اللي دار اليوم في البوست ديالو. Donc c'est toujours mieux. La logique هي تكون عندنا un gaucher. بالعمري دار un grand match بالنسبه لي دار الخدمه ديالو, c'est un gaucher يقدر يسونطري. Donc plutôt que de bricoler ديما ملي عندي لا شانس ندير un droitier ou un gaucher كنديرها. ملي عندي حكيمي un des meilleurs arrière droit au Mazraoui, je peux dire que ما نديرش un gaucher parce que عندي نوس مزراوي. Sinon la logique ديالي هي كانت هذه باش يفهموها الناس. Voilà. Merci.